مساء الخير مشاهدينا ومرحبا بكم في عدد جديد من برنامج طبيب العائلة. البرنامج اللي نحاول من خلاله نقدم لكم المعلومة العلمية الطبية الصحيحة من المصدر الموثوق الدهاك. كما على بالكم مشاهدينا في كل عدد عندنا موضوع، وموضوعنا اليوم خاص لأنه هو مشكل صحي يتسمع، نقدروا نسمعوه كل ليله. الاغلبيه يعتبروه حاجه عاديه، اي لو باناليز، و باغ كونطخ يقدر يخبي موراه عده مشاكل راح نكتشفوها اليوم ونفصلوا فيها. راح نتكلموا حول الشخير. معكم دكتور سامي، وهذا الموضوع راح نفصلوه اليوم مع دكتور علي بشير، اخصائي في امراض الانف والاذن والحنجره. راح نتكلموا حول كل التفاصيل تاع هذا المرض. نرحب بالدكتور علي بشير، نقول له مرحبا بك دكتور. شكرا على الدعوة والاستضافة. الله يسلمك دكتور. اما انتم مشاهدينا ما تنساوش انه تقدروا تتصلوا بنا على الارقام اللي راح تظهر اسفل الشاشه. كما على بالكم تقدروا تعيطوا مباشره، رانا هنا باش نجاوبوكم. قبل ما نبداو نفصلوا في هذا الموضوع، واش رايكم مشاهدينا نروحوا نشوفوا التقرير من اعداد فريق البرنامج ونعاودوا نرجعوا لكم. الشخير في المجتمع الجزائري وداخل الأسرة الجزائرية يعتبر مصدر إزعاج، خاصة إذا تعلق الأمر بقوة الصوت اللي يصدر عن الشخص وهو راقد، وبمجرد يفيق وتقول له راك بايت تشخر بزاف، أول إجابة يقولها لك كمبرر كنت تعبان وعيان. أشخاص آخرين يبرروا شخيرهم بوضعية النوم، في حين قادرة ترتبط هذه الحالة الصحية بأسباب كثيرة داخل الجسد، وقادرة تكون مشاكل صحية ولازم لها علاج. هذه التفاصيل اللي معظم المجتمع يجهلها ويعتبر الشخير ظاهرة يمكن التحكم فيها ببساطة. فهل صحيح أن التعب ووضعية النوم عندها دور في خلق الشخير أثناء النوم؟ وهل عندها أسباب أخرى لازم نعرفوها ونعالجوها؟ كل هذه الأسئلة راح تلقاو إجاباتها في عدد اليوم من برنامج طبيب العائلة. عودة مجددة إليكم مشاهدينا باش نجاوبوكم على كل التساؤلات اللي تم طرحها في هذا التقرير، ونعاود نرحب بدكتور علي بشير مجددا. ونبدا له بأول سؤال، ندخلوا ديريكتومون في لو سوجي تاعنا. الشخير اسكو هو مرض ولا لا دكتور؟ الشخير بحد ذاته كعرض ما يتعدش مرض، انه هو شخص طبيعي يقدر يشخر مع الارهاق والتعب تاع اليومي، يقدر يشخر. يكون مرض كيكون معاه يتصاحبوا لا سكون ابل حنا لو سيندروم دابني اوبستركتيف دو سومي، اي انقطاع التنفس اثناء النوم، اللي هو يشكل خطر في صحه المرض. ثم اذا فهمت منك كو الشخير ما راهوش مرض وانما هو إزعاج. عارض. هو ازعاج اكثر من العرض، ازعاج وعرض اكثر من انه مرض بحد ذاته. هو ازعاج للشخص الويمام دكتور، للمحيط تاعو اكثر من المحيط. وانا سمعت واحد المعلومه يقول لك الانسان كيكون راقد هو ما ينزعجش نهائيا. اغلب الحالات ما ينزعجش، مي كاين بعض الأحيان وين المريض يفيق بروحه باللي راهو يشخر. تري بيان. هنا قلنا باللي الشخير هو صوت راهو يخرج. انا نحب نعرف دوك الانسان كيكون فايق كيكون نايض، الشخير ماهوش يشخر، دونك حتى وين يرقد باش يشخر. دونك برومييرمون انا ماذا بيا نعرف علاش يكون راقد، وسيرتو كيفاش راهي تصرى هذه العمليه تاع الشخير. الشخير ناتج كما حنا قلنا هو الصوت خشن يصدر اثناء النوم، نعم، نتيجه ل حركه الهواء تاعنا مع في المجاري التنفسيه العلويه، ويؤدي هذا الى اهتزاز الانسجه الرخوه. هذه الانسجه الرخوه تقدر تورينا دكتور لا ماكيت اللي راهي هنايا؟ عندنا تقدر تنحيها فوالا، ودوك الكاميرا تاعك راهي رايحه تفوكاليزي عليها. الانسان كي يتنفس والهواء كيمر بالمجاري التنفسيه العلويه تاعنا، عنده بزاف الاماكن اللي يقدر يكون فيهم ان اوبستاكل، يعني مشكل في التنفس. عندنا في الانف تاعنا، بدايه من الانف كيكون عندنا مثلا احتقان في الانف، ديجا الحساسيه، يكون عندنا احتقان في الانف، يكون عندنا انتفاخ في اللحمات الانفيه، يكون عندنا اعوجاج في الانف، يكون عندنا مثال من الخلف عندنا انتفاخ اللوزتين او الزوائد اللحميه كما حنا نقولوا من الغانم بالدارجه لي فيجيتاسيون. وهذاك اللي هو كيفوت في اماكن ضيقه يزيد عنده الضغط، هذاك الضغط يخلي في فيبري، يخلي الانسجه الرخويه تهتز وينتج عنها الصوت اللي نسمعوه هنا. داكور تري بيان. دوكا الناس كامل عندهم هاد نقولوا
هاد لي بارتي يعني في الجسم تاعهم. باغ كونطخ حنا نلقاو باللي كاين ناس عندهم ولا يصدروا هذا الصوت اللي هو الشخير، كاين ناس ما يصدروش. دونك ماذا بيا تزيد شغل تفصل لنا دكتور بارابور تانيك الرجال والنساء. عندنا خاصة الرجال كي يكون الرجال في كي يفوتوا سيغتان اج، يفوتوا 40 سنة يولوا يشخروا، الانسجه تاعهم اصلا تترخى مع الوقت. باغ كونطخ عند الامراه وعند الطفل اذا كان يشخر معناتها كاين سبب لازم نلقاوه بالتشخيص ونعالجوه. هذا هو الاختلاف بين الرجل والامراه. تري بيان تري بيان. باغ كونطخ علاش كاين ناس يشخروا كاين ناس ما يشخروش؟ سواء عنده اشكال في الانف تاعو ولا في الحلق تاعو اللي يخلي الهواء كي يفوت يصدر صوت، ولا عنده الانسجه تاعو تكون ترخى نتيجه للاج افونسي تاعو. تري بيان تري بيان. بارفي. دونك قلنا بلي في الغالب سيكو الرجال هما اللي راهم رايحين يشخروا. الغالب يشخروا الرجال اكثر من النساء. المراه اذا شخرت تكون حاله طبيعيه ولا نو؟ لا، في اغلب الحالات تكون كاينه مشكل سواء في الانف ولا في الحلق ولا في الحنجره اللي يخليها تشخر. داكور. بالنسبه للاطفال؟ مثل الاطفال اغلب الحالات تكون عندها علاقه اذا سواء الحساسيه اللي راهي خلقت له الانف تاعو، سواء عنده الزوائد اللحميه اللي هما لي فيجيتاسيون ولا انتفاخ في اللوزتين. وكاين الحاله اللي نلقاوها عند الاطفال ثاني كيكون عندنا الفك تاعهم السفلي يكون داخل، يكون عنده سكون ابل حنا ريتروغناتيزم، يعني يكون داخل مقارنه بالطبيعي لا نورمال. واش ينتج عنده الضيق في المجال التنفسيه، دونك يشخر في الحاله هذه كي عنده ان فيد بين الفك العلوي والفك السفلي تاعو. تري بيان تري بيان. من بعض الاسباب اللي يخلوا شخير عند الاطفال. تما هنا نقدر نقولوا اذا الشخير كان عند المراه ولا عند الطفل، هنا الحالات تستدعي زياره التشخيص، زياره الطبيب التشخيص. شكون برومييرمون طبيب اللي لازم يروحوا له؟ هي هي او لمعرفه السبب بالدقه لازم المريض يشوف اخصائي في طب وجراحه الانف واذن الحنجره، ونشوفوه بتقنيه المنظار، نشوفوه باللافيبروسكوبي، نشوفوا بالضبط الانف تاعو والحنجره هذه وين راه المشكل هذا وش هو العلاج تاعو بالضبط. تري بيان تري بيان. نستقبلوا اول اتصال ونعاودوا نرجعوا نفصلوا في هذا الموضوع. الو نعم. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شكون معنا؟ جمعة مباركة دكتور. الله يبارك فيك، جمعة مباركة على الجميع إن شاء الله. وش راك؟ شكون معنا؟ معكم سمير من أم بواقي. سمير من أم بواقي. نعم. مرحبا بك الأخ سمير. ماذا بيا لو كان تفضل وطرح علينا السؤال تاعك. والله يا دكتور أنا المشكل ما يتعلقش بي أنا شخصيا وإنما يتعلق بشخص نعرفه يعني. واحد من العائلة. داكور. نعم. يعني هو عنده مراحل انه يكون يشخر ولكن مراحل اخرى ما يشخرش، يعني ما يشخرش بشكل دائم يعني يعني متقطع. داكور. يعني وش الحالة هذه يعني وش تصنف يعني كي تقول ما يشخرش وحد ثاني بشكل دائم، حبيت تقول مرات يشخر يعني نهار وين يشخر من ذاك غدوه ما يشخرش، اسك هذا واش تقصد؟ ونعم، واحيانا في الليله الواحده يعني يكون عنده مراحل انه يشخر فيهم ماشي من بدايه الليله الى نهايه الليله، يعني مراحل متقطعه في الليل. تري بيان. شحال في عمره؟ 36. 34. 36. 36 اذا سمعت مليح. قول لي دكتور، عندك كاش سؤال تقدر تطرحه له؟ لا ما فيش سؤال. ايوه عندي سؤال دكتور، اسكو كاين اطعمه تسبب في الشخير، يعني عنده علاقه بالغذاء اللي يتغذاه الانسان ولا فقط بالحاله الجسمانيه تاعو؟ تري بيان تري بيان بارفي. اسئله في محلها، راح نحاولوا نجاوبوك الاخ سمير. شكرا لك على الاتصال. شكرا. الله يخليك. نبدا نجاوبهم بعد نعاودوا نرجعوا دكتور. بخصوص هو قال باللي الشخير في مراحل، هذا يقدر يكون عنده علاقه بمراحل النوم. نعرفوا باللي النوم يمر بربع مراحل، وفي المرحله تاعو يكون النوم العميق ثم الانسان يبدا يشخر ويقدر يكون ناتج عن الاحتقان تاع اللحمات الانفيه، ينتفخوا ويفشوا، هما ينتفخوا دو مانيير سيكليك ومع ينفشوا كي ينتفخوا ثم كي يديروا الشخير هذا يسمع به. في الحاله هذه لازم ندرسوا النوم تاعو باش نعرفوا اذا عنده صح شخير واذا عنده صح انقطاع تنفس اثناء النوم.
نستعملوا في هذه الحاله نستعملوا لا بوليغرافي دو سوماي اللي تخلينا نشوفوا النوم تاعو من ناحيه التنفس، من ناحيه نبضات القلب تاعو، من ناحيه الانقطاع اذا كاين شعال او يدير انقطاع التنفس في المراحل في النوم هذو، والمده الزمنيه تاعها، وتخيلنا نعرفوا الحده لا سيفيريتي تاع هذا لابني سوماي تاعو، ونشوفوا من راهي اسكو الوضعيه هي اللي تاثر فيها ولا حاجه واحده اخرى نحوسوا عليها بالتشخيص نظام بوسي. تري بيان. دونك بالنسبه الاطعمه هي ما كاش اطعمه اللي تاثر في الشخير، ولا هي بالعكس نقول لك سي لوبيزيتي تاثر، عندك تراكم الدهون في الرقبه هي تاثر على الشخير، يكون عندنا الدهون الداخل يضيقوا لنا في المجال التنفسيه تاعنا، وهذا يخلي الانسان يشخر. ولا ثانيتها التدخين يخلينا يخلي التهاب مزمن في الانسجه تاع التنفس تاعنا، وتكون دائما اريتي، دائما منفخه، دائما اوديماسي، تخلي دائما الانسان يشخر. دونك هذه الاسباب اللي يخلوا جينيرالمون العوامل اللي يخلوا الانسان يشخر. تري بيان تري بيان. هنا الانسان لما خلاص راه يشخر، هنا رانا ديناه عند ميدسان. دونك قلنا بلي الميدسان راح يقوم له بعده تشخيصات يعني ولا عده فحوصات. هذا حكيتنا على لا بوليغرافي دو سومي. دونك كيفاش تكون هذه العمليه؟ هو جهاز يندار اثناء النوم، يديه مع المريض، سهل الاستعمال تاعو، يخلينا في مرحله يخلي يفوت مع لا نوي كومبليت، ويخلينا نعرفوا كما فهمتك السومي تاع الانسان هذا كيف راه، اسكو صح يبريزونت. هاد لاباغي هذا يحطو قدامه كيفاش داير؟ يبلاسي سان بتيت اباري تبونشا في البواني تاعو، وعنده فيش تاع ساتوراسيون يخلينا نعرفوا نسبه الاكسجين في الجسم تاعنا، وعنده لونات اللي يخرجوا الاكسجين، وعنده السبته هذيك اللي يديرها في على الصدر تاعو باش تخليه تشوف الباتمون تاعنا ولا فريكونس ريسبيراتوار تاعنا. هو سهل الاستعمال ويخلينا نعرفوا نظره شامله على النوم تاع الانسان هذا. تري بيان. من غير هاد الفحوصات واش من غير الفحوصات نعملوا تحاليل ونشوفوا، قلت لك نشوفوها بالمنظار، نديروا الفيبروسكوبي تخلينا نشوفوا الانف تاعنا للداخل والحنجره تاعنا للداخل، نشوفوا اذا كاين اشكال في المجال التنفسي العلوي اللي يخلي يعيق حركه الهواء في هذا المجرى هذا، ونشوفوا ونشخصوها مليح هكاك. دونك هنا باش نزيد نفهم مليح دكتور، شكون هما الحالات اللي لازم نوصلوا نديروا لهم هذه التحاليل؟ دونك على بالنا قلنا المراه لونفون لازم يعني الحاله تاعهم تستدعي هذا الشيء. باغ كونت كيكون راجل اذا كان الشخير تاعو مستمر يومي، قال يشخر كل يوم، عيان ولا ماشي عيان، يخدم ولا ماشي يخدم، دائما يشخر، والشخير تاعو هذا يزيد معهم يكون معهم انقطاع في التنفس، يعني يكون يشخر ومع يقطع التنفس مع جايدك الشهقه، سي لا ريبريز تاع لا ريسبيراسيون، هذه يديرها في مرحله متفاوته من النوم. نعرفوا باللي الانسان هذا في ان ابني سومي راهو عنده انقطاع في التنفس، لهذا لازم له فحص. تري بيان تري بيان. نعاودوا نفصلوا في واحد النقطه انا جو لا تروف تري امبورطونت. وقتاش الشخير يكون خطر على الانسان، ولا اسك ديجا كاين شخير من شخير؟ دونك هل فيه شغل صوت معين اللي راح يدلنا باللي هذا النوع راهو شويه سيفير؟ الشخير بحد ذاته في الرنه تاعو في الصوت تاعو ما راحش خلينا نعرفوا اذا كان هذا الانسان ولا عنده خطر ولا، ولكن الانسان كي ينوض الصباح ولا عنده في النوم تاعو يستيقظ فترات متفاوته، ينوض الصباح يكون عنده ديسيفالي مانتينال، صداع يومي، يحس روحه بارهاق شديد، وهذا يخليه يكون عنده مونك داتونسيون، قله التركيز، سورتو عند الاطفال في الدراسه تاعهم تلقاهم دائما تعبانين، دائما عيانين، اللي بيرتوربي، تلقاه نيرفو ايريتي في القرايه، فوالا كوم كونسيكونس يكون عنده نقص في الدراسه تاعو، في الاداء الدراسي تاعو، هذا دائما نعسان. دونك في هذه الحاله هذه عرفنا باللي هذا الشخير ياثر عليه في لي سيرن بوتيتر، في لي سيرن ايفيكتيفمون دائما سي با نورمال. فوالا هادو ما كاع الاعراض اللي يخلوا الانسان لازم يفحص عليهم. تري بيان. حكيت لابني سومي شنو هو؟ نسمعوا به بزاف وانا نقولوا باللي هو اللي لازم نردوا بالنا منه، ولكن وشنو هذا لابني سومي؟ لابني سومي كما تحدثت عليه سابقا هي انقطاع انسدادي في التنفس اثناء النوم. في دي زابني سومي يعني الاكسجين ينقص في الجسم تاعنا، هي سي دور دو كيلكو سكوند مي تتعاود بزاف في النوم تاع الانسان هذا،
واش ينتج عنده؟ ينتج عنده كما قلنا الارهاق اليومي هذا، يعني الارقاد تاعك ما راكش تسترجع به من التعب تاعك تاع اللي دار في هذاك اليوم. وثانيتها ياثر علينا من ناحيه الصحه تاعنا، من ناحيه القلب تاعنا ومن ناحيه الدماغ تاعنا. كيفاه؟ فالقلب تاعنا، القلب واش راح يكون عندنا نقص الاكسجين في الجسم تاعنا، في الدوره الدمويه تاعنا، راح يزيد من نبضات القلب تاعو، يزيد من لا فريكونس، دونك يطلع في لا بريسيون ارتيريال تاعو باش يلحق هذاك الدم بكميات كافيه للاعضاء تاعنا. ومع الوقت، مع مرور الوقت هذا حيترتب عليه هيبرتونسيون ارتيريال، معناتها الانسان هذا يولي عنده لا تونسيون في الطول. وثانيتها من ناحيه الدماغ، نقص الاكسجين، نعرفوا احنا بالدماغ تاعنا سي ان اورغان نوبل سونسيبل اللي يتاثر شويه من الاكسجين يتاثر به، يهبط يتاثر به، هذا يخليه اكثر عرضه للسكته الدماغيه، سواء ايفيزي اسكيميك افيسي اسكيميك ولا هيبرتونسيون. الحاله تاعو لا كان عنده الهيبرتونسيون ولا. وثانيتها سي ان بوان امبورطون سي لي كوموربيديتي. الانسان الكبير جامع يكون عنده امراض مزمنه، ديجا عنده لا طونسيون، ديجا عنده امراض القلب، ديجا عنده ديابet السكري ولا، هذا حيزيد ياثر عليه على الامراض هذو ويخليهم ما يكونوش ايكيليبري الحاله هذيك. دونك الشخير صح هو الصوت مزعج لانه ياثر على كاع الميتابوليزم تاعنا، الاعضاء تاعنا بحد ذاته. تري بيان تري بيان. هنا دكتور ماذا بيا تحكينا على طرق العلاج. دونك اون فوا درنا تشخيصات لقينا باللي برومييرمون كيما ما نلقاوش باللي كاين ابني سومي، ما عندناش نشوفوا باللي كاين مشكل في هذه الحاله اون تريت ولا لا، اسكو نعالجوا ولا لا؟ اذا كان هذا الشخير عنده ازعاج يترتب عليه ازعاج حنعالجو. اذا كان كاين دي فاكتور دو ريسك، قال عنده اوبيزيتي، يفيمي يدخن ولا، هذو لازم يبدل نمط الحياه تاعو. بس مع الوقت مالغري كو الشخير هذا ما ياثرش عليه، مش ياثر عليه، مش ديال الابنيه الصومي، ما يقدر مع الوقت يدير له محسوب نعالجو حنا مسبقا مادام الحاله خفيفه، خير تولي عندنا مضاعفات تاع لابنيه الصومي هذه. عندنا كما قلت لك نمط الحياه، عندك لازمنا الاوبيزيتي، الاقلاع عن التدخين، الرقاد يفيتي يقعد على ظهره، عكس يقعد على الجنب، ويدير مخده ولا انوغي يكون طالع شويه يطلع به على الجسم تاعو. وهذه في نمط الحياه. واذا شفنا باللي شخير تاعو هذا ازعاج افيك او سون ابني سوماي، تماك نروحوا للحل الطبي سواء الادويه. قبل ما نروحوا جيست للحل الطبي نستقبلوا اتصال اخر ونعاودوا نرجعوا. الو نعم. الو السلام عليكم دكتور. وعليكم السلام، شكون معنا؟ انا عائشه من العاصمه. très bien، مرحبا بك الاخت عائشه، واش راكي؟ دكتور حبيت نسقسيك، انا نعاني من السمنه. داكور. وفي الليل نشخر بزاف، اسك هاد الشخير هو اللي ياثر ليا من السمنه، ولا اذا درت ريجيم نولي نورمال ولا لا؟ داكور، معليش قولي لنا شحال توزني الاخت عائشه؟ 80. 8. شحال الطول تاعك؟ متر 65. داكور. بارفي. عندك سؤال اخر الاخت عائشه؟ نعم. عندك سؤال واحد اخر؟ لا هذا هو السؤال تاعي. تري بيان تري بيان. قول لي دكتور، عندك سؤال ليها؟ هذا الشخير عنده بزاف من بها الشخير مزمن ولا جديد؟ شحال عنده من بها الشخير هذا؟ نعم. الاخت عائشه شحال عنده هذا الشخير اللي جاك؟ هل هو جديد ولا قديم؟ لا مش بكري ما كنتش نشخر، دوكا جديد. فكريني شحال في عمرك؟ 25. داكور. شحال جديد؟ شحال عنده تما؟ عنده واحد العام هكاك. داكور صح. ما عندكش اعراض اخرين يعني عند انف مسدود يتبوشى ولا يسيل ولا اي حاجه واحده اخرى؟ عندك ديزونجين اريبيتيسيون اللي مرضي بزاف؟ لا ما عندي والو. صح. شكرا لك الاخت عائشه على السؤال تاعك، راح نحاولوا نجاوبه. يعطيك الصحه. شكرا. الله يخليك، شكرا لك. الو بالنسبه لعائشه 25 سنه، اونفا هي تقول لك نوزن 80 كيلو والطول تاعها 165. يفو فوا لانديز ماس كوربورال ويشوفوا لو طو دوبيزيتي تاعها في الحاله هذه، اسكو السمنه اي سي ديرونجي فيها ولا لا. مي ثاني دي فوا تكون عندنا اعراض واحده اخرى اللي ما نفيقوش بها. باغ اكزومبل يكون عندنا في الحاله هذه يكون عندنا اعوجاج في الحاجز الانفي مع السمنه، يكون عندهم يعني في سينيرجيكسيون بو دير، يعني اثر بزاف. كل وحده عندها لو بوا تاعها لا يديروا، الاشكال تاعها لا يديروا هذه، كيف يكون لازم لها فحص
مع ريجيم بيان سور باش نقص لو بوا تاعها. اغلب المشكل تاعها راهو من السمنه تاعها في الحاله هذه. تري بيان تري بيان. فوالا دونك حكينا على الحاله وين كيكون كاين مشكل باين اللي راهو يسبب لنا لابني دو سومي. دونك الانسان ينوض بكري عنده كينوض بليطو مع الصباح راح يلقى عنده كامل الاعراض عيان. دونك في هذه الحاله كيفاش هل كاين برومييرمون علاج اللي راح ينحي له هذا المشكل كامل وشنو هو اذا كان؟ العلاج تاعنا على حسب السبه اللي خلاته يشخر. حنا قلنا كاين بزاف الاسباب اللي يقدروا الانسان يشخر، يقدر يكونوا ماشي غير سبب واحد، اسباب في ضربه واحده. حكينا على الاكثر شيوعا تسمى لي بلو فريكون اللي تلقى بهم في لا كونسلطاسيون. اكثر شيوعا عندنا كما قلنا لوبيزيتي، يصير الانتفاخ اللحمات الانفيه ناتج عن حساسيه ولا سينيت بازوموتريس ولا كاين بزاف من الاسباب تاعها. هذا الانتفاخ اللي يكون سيكليك، قال لي في الصباح راني لاباس ما كنحط راسي على المخده نحسني فيه يتبلع، هذاك يكون عنده علاقه بالانتفاخ تاع اللحمات هذو. وفي الحاله هذه الحل تاعها الامثل اللي راح تجيب نتيجه كبيره اللي هي لا كوتيريزاسيون با راديو فريكونس. نروحوا هذو اللحمات نروحوا نديروهم الكي باش نقصوا من الحجم تاعهم باش الانسان يقدر يتنفس باريحيه. سي سا دون دو تري بون ريزولتا في الحاله هذه. وكاين اسباب اخرين اللي يقدروا يديروا الاشكال تاع لابني سوماي على حسب الحاله. قال عندنا اون ديفياسيون دو لا كلوازون نازال، اعوجاج في الحاجز الانفي، تماك لازم نديروا تصحيح هذا الحاجز بعمليه. اذا في خصوص الاطفال عنده لي فيجيتاسيون غانا وعنده التهاب مزمن في اللوزتين اللي يخلوهم دائما متفخين، هذا لازم نحيهم. و جبون لوكازيون بو اوفي اون بارونتيز على الغانا والكاجن باسكو يجونا الاولياء بزاف يخافوا ينحيهم، يقول لك باللي يقدونا ريسك على المناعه تاعو، يقول لك نخليه يشخر وما نحيهملوش على خوفا من يتنقصوا المناعه تاعو. من هذا المنبر نقول لهم باللي الفات اللي تنحي غانا وكاجن ما حش ياثر في المناعه تاع الانسان هذا، باسكو المناعه تاعنا سيتو سيستم ماش مختصره في الغانا والكاجن. وثانيتها الضرر تاع هذو الغانا والكاجن من ناحيه لابني سوماي، من ناحيه لي زانفيكسيون ا ريبيتيسيون، دائما يمرض دائما يشرب الدواء، ياثروا عليه اكثر من لو فات اللي يخليهم ما ينحيهم. دونك في الحاله هذه من الاحسن يتنحوا باش الانسان يريح. ديجا نشوفوا الانسان ولا الطفل هذا ولا غياكتيف، يلعب مليح، سوسيال، لابيتي تاعو تولي، يرقد مليح، ما في الدراسه تاعو يتحسن. دونك في هذه الحاله لو فات تنحي الغانا والكاجن ما حش ياثر في المناعه. هذا سي ان بوان امبورطون ا نوتي، سواء عند الطفل ومام عند البالغ. مام عند البالغ، عند خاصه عند الطفل باسكو يجونا الاولياء بزاف يخافوا كي نحيوا الغانا والكاجن حيأثر في المناعه تاعو. اذا عندنا مثال بسيط، لا عندنا الوقت كوغناتيزم، عندنا الفك تاعنا جابت للداخل، في هذه الحاله نبحثوا عن اخصائي طبيب الاسنان لودياف اللي يخلي يدير لاباي البروتيز دونتير هذيك باش يخلي يعاود يرد الفك لبلاصتو عند الاطفال. اذا عندنا لو فوال دو بال اللي راهو يلعب بزاف تماك ثاني نقصوا منه بالجراحه. واذا كاين حل ثاني اللي يجيب نتيجه ثاني اللي هو لا سي باب، اللي هو الجهاز يندار اثناء النوم اللي يبعث الهواء دو فاسون بوزيتيف ويخلي هذا الهواء دائما ما يخليش خير هذا الاهتزاز يصرى، هذا اللي هو يندار عند المريض هذا اللي ما يكونش عنده سبه باينه اللي نروحوا نعالجوها. وكاين بعض الحالات وين تكون عن الحساسيه ولكن ما يكون علاج طبي تاعها بيان سور. تري بيان. ماذا بيا لو كان تكلمنا على هذا الجهاز اللي حكيت دوك عليه. هذا الجهاز هو سي ان تريتمون كي فيز ا انفوايي اون بريسيون بوزيتيف دار، يعني دوكا ما يخليش المجال التنفسيه تاعنا يتسكروا، ما يخليش يضيقوا، باسكو لو فات لي يضيقوا مع الهواء هو يخلي الاهتزاز هذاك ويعطينا الصوت تاع الشخير هذاك ولا بنيت سوماي. دونك في الحاله هذه لا سيباب هذيك تبعث الهواء، توصل الهواء تخليها دائما مفتوحه وتخلي الانسان هذا يتنفس باريحيه وما يخليش هذاك الشخير يقلع ولا لابني سوماي يقلع، دونك الاكسجين ما يهبطش تاعنا هذاك. تري بيان. دوك نعاودوا نرجعوا نفصلوا في هذا الجهاز، مي نستقبلوا ان ابل ونعاودوا نرجعوا. الو نعم. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. شكون معنا؟ جمعة مباركة علينا وعليكم ان شاء الله. شكون معنا؟ معك سليم من ولاية سوق. عاود لي. معك سليم من ولاية سوق. سليم نعم. سليم من ولاية سوق هراس. مرحبا بك الاخ سليم. اليوم الرجال راهم بكثره، سي ان بليزير
فرونشمون باش نستقبلوا الاسئله تاعكم ورانا هنا باش نجاوبوكم. قل لي الاخ سليم وشنو هو السؤال تاعك؟ بون انا عندي مده اللي انا في حياتي ما كانش عندي المشكل تاع الشخير هذا، يعني لو كان حاليا في عمر 36 سنه داكور. ما كانش عندي هذا المشكل تاع الشخير. مؤخرا عندي واحد 3 سنين ولا 4 سنين ملي وليت نديكوفري روحي نشخر، دي فوا نكون راقد نفيق على شخره كما نقولوا. داكور. كي نفيق على شخره من بعد في المنزل ثاني ولاو يقولوا لي هكا، يقولوا لي باللي راك تشخر في الليل، باللي صح ما نشخرش ديما، يعني نشخر بالك مره في 3 شهور شهرين. داكور داكور. قل لي مزوج الاخ سليم؟ لا لا انا مانيش متزوج. داكور. مانيش متزوج. حبيت نعرف هاد وما انا مانيش من النوع اللي نمرض بزاف مثلا بلي زونجين تاعي ولا بلاغريب، الحمد لله يعني قليل ونمرض بهذه الامور، على باش إذا عندها علاقه بالموضوع. وهل السن ولا العمر عنده علاقه بهذا النوع من الشخير اللي واحد يوصل لمستوى معين من العمر تاعو سيتناج يولي يشخر؟ وايضا هل المرض هنا في هذه الحاله عنده علاقه فقط مادام نادرا عنده علاقه فقط بالتعب ولا بطريقه النوم؟ لانه دي فوا نقول بالك انا يعني رقد بطريقه معوجه كما نقولوا احنا. تقدر تقول لي واش تخدم اذا معليش الاخ سليم؟ نعم. تقدر تقول لي واش تخدم؟ انا نخدم اداري، نخدم في اداره. في إداري. نخدم في الاداره عند الحكومه، نخدم في مؤسسه حكوميه. تري بيان تري بيان. بارفي. حبيت نعرف فقط، وهل هذه الحالة تولي تستوجب علي اني نتابع صحيا ولا حالات نادرة يعني قد تكون مربوطة بالتعب فقط ما عندهاش علاقة؟ تري بيان. عندك سؤال ليه دكتور؟ اخ سليم ما عندكش اشكال في مرض تبع عليه ولا دواء تشرب ولا مشكل لا الحمد لله ما عنديش دواء نشرب، وانا من الناس اللي نيفيتي الماكسيموم لي ميديكامون هذو ما عنديش دواء نشرب. تري بيان. شكرا لك الاخ سليم على الاتصال تاعك. ربي يوفقكم. الله يحفظك. شكرا لك. الوغ واش تقدر تقول له الاخ سليم؟ وفي الحاله تاع اخ سليم او يقول باللي عنده شخير بفترات متقطعه، قال كل شهر شهرين يشخر. اغلب الظن يكون عندها علاقه كما قال هو بالوضعيه تاع النوم، بالارهاق اللي يحسو بالخدمه تاعو هذيك. مادام ما عندوش اعراض واحده اخرى ومادام ما عندوش الشخير دو مانيا كونتينيو هكا على طول، اغلب الظن ما عندوش مشكل. فهمت؟ مهم الحاله تاعو اذا كان هذا الشخير راهو يديرونجي راهو يزعج، من الاحسن يدير الفحص تاعو باش يليميني اي مشكل ولا وثم كيكون الاز، يعني ما عندوش مشكل ما عندوش خير راهو لاباس به. فهمت. يعني كنت سقسيتو اسكو مزوج باسكو هو قال لك انا نوض على شخره هكذا قالها هو. بمعنى هو برك فاق روحه. امكان يكون يشخر تاع المحيط تاع الدار تاعو يجيبوا له الخبر يقول له بالله تشخر ولا. اكزاكتومون. بارفي. نتمنى نكونوا نجاوبناك الاخ سليم. وكنا نحكيو دكتور على الجهاز اللي يطلق لا بريسيون. واش تقدر تزيد كيفاش داير هذا الجهاز؟ هو جهاز صغير يتحط اكوتي تاع المريض، فيه اللينيات تاعو فيه الماسك تاعو، الانسان يديرو يرقد على بوزيسيون ديك على ظهره، يبرونشي يشعلو ويرقد. يحس باللي كاين امبريسيون تدخل في الانف تاعو، ما يسببش ازعاج كبير. هو صغير ولا وشنو لازم الانسان يرقد بوزيسيون واحده على ظهره ويخليه يتنفس الاز النوم تاعو. هذه هي. تري بيان. وتنصح الكامل يعني الانواع تاع لا اذا كانت صديق الحاله تاع اذا كانت كاينه سبب لان يتعالج بالدواء ولا يتعالج بالعمليه، من الاحسن يبدا بهم هما الوالا. اذا المشكل هذاك اللي عنده كما فهمتك بلا اي سبب يكون كاين، ومن بعد يدير لاباي، واذا ما لقى والو قال يدير الجهاز هذاك. تري بيان. نفصلوا بك في النقطه تاع ليجين دو في. يعني شنو هما الامور اللي تنصح بهم الانسان اللي ديجا راهو يشخر باش ينقص الشخير تاعو، ما عندوش يعني سبب واضح كما بالك الاخ سليم. ابخي بالك الناس اللي ما عندهم حتى مشكل باش ما يديفلوبيوش هذا المشكل. اولاتها لازم الفحص، لازم نتاكدوا باللي هذا الانسان اللي راهو يشخر ما عنده ولا سبه وراهو لاباس به بصحه جيده. ثانياتها اذا على حسب الحاله تاعو، اذا كان الانسان هذا مدخن لازم يحبس التدخين تاعو، يقلع الدخين، باسكو التدخين كما فهمتك بلا يدير التهاب في المجالات التنفسيه ويدير دي سيكريسيون، يعني يولي ينخم بزاف، يولي دائما الالتهاب دائما ايريتي، دونك هذاك ياثر عليه. عندك لو بوا
عندك وضعيه النوم ثاني، لازم ما يقولش على ظهره، كي تقعد على ظهرك عندك اللسان تاعك راح يهبط يروح يرجع للخلف، وهذاك يغلق لنا على المجال التنفسيه تاعنا ويخليه يشخر. دونك هذه البوزيسيون تلعب دور ثاني. ما قلت لك لازم يدير نوغي يكون عالي ويساعده تكون طالعه شويه باش يطلع شويه على روحه باش ما يشخرش هادو. الافضل الانسان يكون راقد على ظهره ولا على الجنب؟ على الجنب افضل. كاين الجنب خير من الجنب؟ صح ديبون هذه تاع كل حاله كل انسان الانف تاعو. دائما عندنا هذه طبيعه الانسان عنده جهه لي دومينت على جهه اخرى، جهه تتحكم في جهه. قال عندنا عين تشوفوا فيها اكثر من العين الاخرى، عندنا الابره عندنا وحده على وحده. كيف مع التنفس عندنا جهه نتنفسوا بها اكثر من الجهه الاخرى. دونك الانسان يعرف الجهه يتنفس منها بزاف يقعد عليها هذيك باش يحسن التحسن تاع لا ريسبيراسيون تاعو هذيك. يبيتي ثاني المهدئات لا بيست تاع الميديكامون ثاني اللي ريلاكسون هذوك ولا هذوك اللي يشربهم بزاف ياثروا عليه، باسكو يرخيو كاع الجسم تاعنا ويرخيو الانسان نهضر عليهم، الانسان كون نهضر عليهم. دونك يبدا يشغل الانسان هذاك ينقص من المهدئات مثال. هذه هي اونغرو وشنو هي نمط الحياه اللي بارفي. دونك بالنسبه للناس باش ما يديفلوبيوش، ما جيماجين تقول لي تهضر لي على السمنه، دونك الانسان ما لازمش يوصل للسمنه، دونك لازم يكيليبري. نصائح اخرى مثلا؟ لو ريجيم تاعنا، لو ريجيم اليمونتير هو اللي انفلونسي لوبيزيتي تاعنا. دونك الاكل تاعنا اكل صحي هو اللي يخليك بيون تكون عندك سمنه ولا لا. لازمنا ماشي غير لحقنا ولنا اوباس باش نديروا ريجيم من الاكل الصحي تاعنا اللي يخلينا ما نكونوش عرضه للسمنه هذه. تري بيان، شكرا لك دكتور على كل المعلومات اللي قدمتهم لنا. اسكو عندك كلمه اخيره ولا رساله حبيت توجهها للمشاهدين؟ كونسيرنو الشخير ماهوش ازعاج فقط، ازعاج على المحيط تاع الانسان، هو جرس انذار لحاله صحيه خطيره تخلي الانسان لازم يتبع عليها خير من يلحق المضاعفات اللي ياثروا عليه في حياته تولي حاجه كرونيك. مام كي يريقل الشخير تاعو يبقى بهم هذاك. دونك لازم يريقل الشخير تاعو باش يكون النوم تاعو صحي وهادئ ويكون الصحه تاعو مليحه. تري بيان، شكرا لك دكتور. ان شاء الله يعني بوغ دوطخ سوجي باذن الله اللي تقدر تنورنا فيهم. يعطيك الصحه دكتور. صحيح. اما انتم مشاهدينا ما تروحوش بعيد، نروحوا الفقره المواليه، فقره لازم تعرف. راح نشوفوا المحتوى اللي قدمته لكم فيها ونعاودوا نرجعوا لكم. أرواحوا معايا نبسطوا كيف التحليل الدموي اللي نسموه انافاس، نيميراسيون دو لا فورمول سانغين، اللي خلينا نكتشفوا عده امراض من بينها فقر الدم، من بينها لي زانفيكسيون، وكل هذا عن طريق حساب عدد الخلايا الدمويه. اولها لي غلوبول غوش، يعني النقص تاعها راح يؤدي الى فقر الدم. العدد تاعها بالنسبه للرجال بين 4.6 حتى ل 6 ملايين، بالنسبه للنساء شويه اقل، رانا بين 4 ملايين ل 5 ملايين. داخل الكريات الحمراء عندنا واحد الصبغه اللي يسموها ليموغلوبين، والصبغه هذه هي اللي راح تنقل لنا الغازات. دونك النقص تاعها راح يؤدي الى اعراض اللي نشوفوها في فقر الدم مثلا. بالنسبه للكريات البيضاء لازم تعرفوا انها ضروريه جدا للدفاع عن الجسم تاعنا، يعني لما تكون فيه انفكسيون في الجسم العدد تاعها راح يزيد فوق 10,000، لانه المتوسط تاع الكريات الحمراء راح يدور بين 4000 و 10000. اكو رايحين تانيك تشوفوا تحت لي غلوبول غوش، تحت لي ليموغلوبين راح تشوفوا واحد الكتابات كيما في جي ام، كيما تي سي ام اش، كيما هادو كامل عباره عن حسابات يعني تندر بطريقه آلية يعطون يخرجوا لنا لي ريزولطا، وبهم اون فاتيتر اورينتي يعني النوع تاع فقر الدم اللي راهو يعاني منه هذا المريض. عندنا تانيك لي بلاكات ولا نسموهم الصفائح الدمويه، العدد تاعهم يتراوح بين 150,000 يعني 150,000 حتى 400,000. اي زياده ولا اي نقص راح يسبب لنا مشاكل كبار. ما قلت لكمش برك باللي لي غلوبول بلون هي عباره عن انواع، وراكم رايحين تشوفوهم في الجهه السفليه تاع لافاناس. اضافه الى لافاناس ماذا بيا لو كان تزيدوا تحليل لا فيغيتين اللي هي فيغيتينيمي، بمعنى تحليل مخزون الحديد في الدم اللي راح يزيد يوجهنا ويعاوننا في تشخيص المرض وتانيك في العلاج. وماذا بيا لو كان توصلوا هذه المعلومه لاي انسان عزيز عليكم.
عودة مجددة إليكم مشاهدينا في فقرة سقسي الطبيب وما تسقسيش لم نجرب. اوني لا دكتور سامي الزروقي باش يجاوبكم على الأسئلة تاعكم اللي كنتوا طرحتوها لنا سقسيتونا ولا بعثوها لنا باغ ميساج على مواقع التواصل الاجتماعي الخاصة بالقناة Algerian for Kids. نبداو نجاوبوا مع أول سؤال اللي يقول: من فضلك دكتور، أعاني من سقوط الشعر، شعري يسقط بكثرة وصرت مرعوبة، هل من حل؟ دوكا اللي راهي تسقسي هي امرأة. بروميامون لازم تعرفي كامرأة على بالنا باللي الشعر تاعك مهم جدا خاصة للزينة. المشاكل تاع التساقط يأثروا بزاف على الجانب النفسي. فو سافوار باللي المرأة ديجا كي تتقلق وتكون دائما ستريسي راح يعاود يزيد يأثر لها هذا المشكل على تساقط الشعر تاعها. مي قبل ما نحصلوها في الاستريس نروح نشوفوا يعني الجانب العضوي. اول حاجه لازم نعرفوا اذا ما عندكش نقص يعني في بعض المعادن والفيتامينات في الكور تاعك. هذا الشيء فريمون ضروري. مثلا الناس اللي عندهم لانيمي، اللي عندهم فقر الدم، راح يعانوا من تساقط الشعر كعرض جانبي. لازم نردوا بالنا. دونك لازم تروحي ديري تحليل لافاناس. نهار كي يكون عندك نقص في مخزون الحديد راح يكون تانيك مترافق بسقوط الشعر. لازم نشوفوا لا فيتامين دي تاعك. لا فيتامين دي تلعب دور مهم جدا، وكي تكون هابطه راح نشوفوا تانيك. يعني كي نقولوا هابطه ماشي زعما خطره هكذا هبطت و سي بون يعني شربتي لها دواء وطلعت. نو نهضروا نهار كي لا فيتامين دي تكون هابطه وتبقى هابطه راح نشوفوا مع الوقت انه التساقط راح يكون. الا واش لازم تتعدل هاد لا فيتامين دي. كيفاش تتعدل دكتور؟ نتعرض للاشعه الشمسيه وراني نتعرض؟ نو نهار كي تكون الاشعه لا فيتامين دي هابطه لازم لك الدواء، وهذا الدواء لازم يتشرب ان بروتوكول لانه كاين بليزيور دوزاج اي شاك دوزاج راح شغل بليطو كل حاله ولازم لها لو دوزاج تاعها. اضافه كما حكينا في واحد الاجابه على واحد السؤال لازم لك تتعرضي لاشعه الشمس. تقدروا تروحوا ديروا طلع على لا فيديو 1/3 من الجسم، ولازم تكون كاينه ماكله اللي فيها لا فيتامين دي. هذه الحاجه ابا نشوفوا ثاني كذا هذا المشكل ما راهوش وراثي. اسكو هذا المشكل ما راهوش في فروه الراس. دونك تساقط ماشي جيست تروحوا تحوسوا على شامبوان مضاد تساقط وتروحوا تشروه تقولوا مي لا ما كانش افيكاس وما دار ليش حتى نتيجه. لا لازم نحوسوا على المشكل من الجذور تاعو. اسكو ني داكور. نزيد نوصيكم ثاني بالسيلينيوم. يعني اغلب الناس عندهم نقص في السيلينيوم كما في الفيتامين دي. دونك السيلينيوم لازم الانسان يشربه على شكل مكمل غذائي اذا كان عنده نقص في اذا كان عنده تساقط شعر. مي ماذا بيا انه الحاله ما تكونش عشوائيه. مليح فحص ومن بعد دي زاناليز ومن بعد على حسب النتيجه هذيك راح نشوفوا كيفاش نعالجوا الحاله تاعك. اسكو ني داكور؟ تري بيان. نتمنى نكون جاوبتك سيدتي. لا نجوزوا للسؤال الثاني اللي يقول: طبيب كيفاه نمدوا المغنيسيوم هكذا برك على حساب واش راني نقرا. المغنيسيوم عنده طريقه شرب وعنده امور تمشي معاه. والله قال لك والله اعلم افيدني وجزاك الله خيرا. دوكا الناس اللي تشرب هكذاك المغنيسيوم نرفدوا لها هاد اليد. علاش؟ باسكو المغنيسيوم صح ضروري في جسم الانسان، صح العضلات يخدموا به، صح لي نيرون يعني هما الخلايا العصبيه يخدموا به، اللي انديسبونسابل في كل الوظائف. يعني كي نقول لكم كل الوظائف ما تقدروش تخيلوا وين المغنيسيوم يدخل. ولكن فو سافوار بلي النقص تاعو ما راهوش منتشر بزاف. نهار كي نروحوا نديروا لي زاناليز تاع لو مغنيسيوم ما راحش نلقاو الناس كامل ناقصين مغنيسيوم. هذه دو 1. دو 2 الانسان لما يشرب المغنيسيوم بكميات كبيره يفو سافا. يعني ثاني نزيد نرفد لكم هاد اليد سيغتان مومون تشربوا مغنيسيوم كل يوم لمده 10 بليتو على العام. سي موفي. علاش؟ لانه لما نجوزوا لواحد لو دوزاج راح ندخلوا في حاله خطوره. هذاك اللي وين ما يلقى يشرب مغنيسيوم نو عنده كميات مضبوطه الانسان يحتاجها. الكبسوله باغ اكزومبل نهار كي الانسان يروح يشري ان كومبليمون اليمونتير فيها كبسوله واحده يشرب كبسوله في النهار تكفي. لانه صح قلنا
لو دوزاج يعني كميه المغنيسيوم في الكور تاعنا راهي مضبوطه، ولكن شفنا بلي المغنيسيوم كي نشربوه يعني كي نقدروا نزيدوا لو مغنيسيوم على شكل مكمل غذائي دي كور، نهضروا في دي كور بمعنى 10 ايام 20 يوم شهر ما نفوتوش، هنا راح نلاحظوا بلي الانسان هذا ولا كالم ولا عنده ارتخاء في العضلات، بعد على حساب ثاني انواع تاع المغنيسيوم. مي ما كان لا تعمروا راسكم بزاف يعني بالانواع تاع المغنيسيوم، لانه هذه الحاجه نقدر نخصص لها نقدر نقولوا فقره وحدها وين نكلمكم على انواع المغنيسيوم. كل مغنيسيوم واش من الحاله اللي ناخذوا بها، ولكن بصفه عامه المغنيسيوم يتشرب في الليل. هذا هو بتاتخ السؤال اللي نقدر هذه الاجابه اللي نقدر نمدها لك. المغنيسيوم يتشرب في الليل. اي علاش؟ باسكو يقدر ينعسك، يقدر يرقدك، وما يتشربش بكميات كبيره. قلنا كبسوله واحده لي اون كور، نقدر نقول لكم اون كور تاع 10 ايام 20 يوم ما تفوتوهاش حتى وين يزول هذاك المشكل اللي هو القلق ولا مشكل تساقط شعر ولا مشكل الارهاق ولا اي حاجه. المهم لا كونستيباسيون ولا مي ما ديروش بالكم باللي هو حل جذري لكامل المشاكل. يبقى ان كومبليمون اليمونتير مكمل غذائي هكذا اللي نقدروا نجيبوه من وين تانيك؟ من الماكله. وهي تحيه تانيك للناس اللي يجيبوا المغنيسيوم من الماكله، اللي ياكل الجوز، اللي ياكل التمر. نقدروا نجيبوا كي يكون عندنا نظام غذائي بيان اكيليبري، على بالكم باللي تقدروا تجيبوا كامل واش يحتاج الجسم تاعكم غير من الماكله. اي دو سو في تقدروا ما تلجؤوش كامل المغنيسيوم الا في حالات فريمون تاع لو ستريس انتونس. انا نحب المغنيسيوم بوكو بلوس الناس اللي تكون ستريسي. لا نتمنى نكون جاوبت على هذا السؤال، ونجوزوا للسؤال الثاني اللي يقول: أنا ولا عندي نقص التركيز، قبيل برك نحوس على تليفوني حتى وين حكمتني الخلعة وهو في يدي. هذه حالة نهضروا على نقص التركيز، حالة منتشرة بزاف. السبب تاعها نقولوا نهضروا عند لا بلوبار نقص في النوم، هذه دو والماكله العيانه اللي ناكلوا فيها هادو، والارهاق وتانيك الجهد المستمر. الانسان ولا شاد التليفون تاعو ان بوين وين يجيب حتى 3 تاع الصباح وهو غير بالتليفون هاولي كريل مور ريل وينوض بكري. بيان ايفيدامون النوم مهم جدا للتركيز، بلا النوم المنتظم ما راحش يكون كاين تركيز. يفو اسيومي. الماكله ثانيك كي تكون ما فيهاش لي نوتريمون اللازمين للمخ تاعنا، ما فيهاش لي زوميغا 3، باسكو على بالكم بلي اغلبيه الجزائريين راهم شغل الجسم تاعهم محتاج لي زوميغا 3. سي ان بروبليم. راهم ياكلوا غير في لي زوميغا 6. اللي يقول اوميغا 6 يقول سي هو ماكله اللي دير الالتهابات في الجسم مقارنه مع لي زوميغا 3 اللي تنقص الالتهابات وتزيد يعني تعاون المخ في الوظائف تاعو. التركيز اون جينيرال جاي من العادات يعني تاعنا، الا اذا كان يعني مترافق مع اعراض واحد اخرين اللي نقدر نقولوا بلي كاين مشكل عصبي مثلا. هنا تقدر تكون ثاني حاله نفسيه وين كما قلت لك مت من الخلعه كما لقيتش التليفون تاعي، نونكسيتي جينيراليزي ولا يعني حاله نفسيه اللي لازم الانسان ياخذها بعين الاعتبار. ولكن دونك الحاله هذه لما الانسان يسقم النعاس تاعو، يسقم الماكله تاعو، يبدا يدير جو سبور. فريمون هذه نصيحه ماذا بيا لو كان تدوها فريمون وتعيشوا بها. يولو كان 30 دقيقه في النهار، ما تقوليش ما عنديش الوقت ولا تقولي ليش ما عنديش الوقت. 30 دقيقه هذه راكم رايحين تلقاوها. بوتيتر على بالي بلا ديروها حاجه واحده اخرى، مي جو بريفير تروحوا ديروها جو سبور، راح تشوفوا فريمون ان ريزولتا انكرويابل. اي لوميغا 3 ما قدرتوش تجيبوه من الماكله تاعكم، تقدروا تعوضوه بمكملات غذائيه. لو مغنيسيوم مليح تانيك للتركيز بصح لفتره 15 يوم 20 يوم شهر. يعني سيغتان مومون تعيشوا دائما بمكملات غذائيه، نو لازم يفو بروندر هذيك لا ديسيزيون وين لازم عليا نبدل نظام عيشي، نبدل طريقه العيش تاعي باش نشوف ان ريزولتا ميور. نتمنى نكون جاوبت على كامل الاسئله تاعكم. نيزيتي با مشاهدينا انه تبعتوا لنا دائما الاستفسارات تاعكم على مواقع التواصل الاجتماعي الخاصه بنا، كسوا تاع القناه Algerian for Kids على انستغرام تيك توك فيسبوك، ولا الخاصه بيا دكتور سامي زروق
الفاروقي اللي كان معكم طيلة هذه الحلقة. نتمنى أنه قضيتوا أوقات مفيدة خاصة وممتعة معنا. وصلنا إلى نهاية عدد اليوم من برنامج طبيب العائلة. نتلاقى الأسبوع المقبل على نفس القناة وعلى نفس التوقيت. ما بقى لي نقول لكم تهلاو في روحكم، في الصحة تاعكم، بدلوا طريقة العيش تاعكم نحو الأفضل والنتائج حيكونوا ملاح. سلام.